السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وتعالى. إخوتي في الله، أهلا ومرحبا بكم. معكم أخوكم عبد اللطيف من قناة سراب تيفي من أجل تقديم لكم شقة جديدة، فأهلا ومرحبا بكم. إخوان، الشقة ديال اليوم كيف ما كتشوفوا المدخل، شقة بقى نقية، شقة بقى ممتازة في الحالة ديالها. هاد الشقة الإخوان ديالي كاينة في مدينة الدار البيضاء، عمالة بن مسيك، حي السلامة. هاد الشقة الإخوان ديالي جات قريبة من الجامع ديال حي السلامة، وقريبة من جميع المتاجر الكبرى، وقريبة كذلك من الترامواي. يعني مشكل ديال النقل ما غيكونش، مشكل ديال التسوق ما غيكونش. هاد الشقة جات في الطابق الثالث، المساحة ديالها 70 متر مربع، 70 متر مربع. الشقة كيف ما قلت لكم جات في الطابق الثالث، وعندك الحق ديالك في السطح. وهاد السطح الإخوان ديالي فيه كوزينة زائد مكان خاص بنشر كل ما يتعلق بشؤون المنزل، من تشير الذبيحة ديال العيد الكبير إلى غير ذلك، تصبين أو ما شابه، يعني المستلزمات ديالكم. هاد الشقة الإخوان ديالي فيها جوج ديال الغرف وصالون و séjour وحمام، ويعني كاين واحد السده كذلك يمكن لك تستافد منها. فوق منها يعني كاينه كذلك كوزينه، يعني شقه كاملة مكموله كيف ما قلت لكم، فيها 70 متر مربع، قريب جات يعني كاين في عمالة بن مسيك، حي السلامة، اللي قريب من الجامع ديال حي السلامة. يعني شقه في موقع ممتاز. هاد الشقة الاخوان ديالي فيها جوج ديال الاحتمالات. بالنسبة للبيع ديالها بالفراش 60 مليون، بلا فراش الاخوان ديالي 56 مليون، قابله للتفاوض. بالنسبة الرقم الهاتف اللي هو 06 74 47 56 53. الى ذلكم الحين اقول لكم الى اللقاء، ونلتقي في فيديو قادم بحول الله. دعموا القناة بشكل ايجابي وليس بشكل سلبي، حنا كنجيبوا لكم جديد، ثم عليكم دعم القناة يعني باللايكات، بالتعليقات، ايجابية سلبية. هذه القناة ديالكم راه لحد الساعة يعني مداخل القناة ليست يعني شبه مستحيلة بهذا المفهوم هذا. الى اللقاء.